تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. مع الحلقة الخامسة من سلسلة المعنى الحقيقي للإيمان. إن الجماعة التي تعرفونها والتي ادعت أن المؤمن في المصحف هو الذي يمنح الأمن والحماية للناس، لو صح ادعاؤها هذا لكان عكس المؤمن هو المخوف، ولكن كلمة المخوف لا وجود لها في المصحف، لأن الخوف عكسه الأمن وليس الإيمان، كما هو واضح في الآيات التالية: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. كذلك وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف، كذلك أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم على تخوف. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. كما ترون، جاء الخوف كنقيض للأمن، وليس الإيمان ولا المؤمن ولا نحو ذلك من مصطلحات عقائدية معنوية، بل أكثر من ذلك، فقد يجتمع الإيمان والخوف معا لأنهما ليسا متناقضين ولا نقيضين، وذلك كما في الآية: فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم. فلو كان هؤلاء آمنوا لموسى بمعنى منحوه الأمان، فكيف يمكنهم ذلك وهم أنفسهم خائفون من فرعون إلى درجة الذل؟ فالفرق بين قوة فرعون وهؤلاء السحرة ليس هينا أبدا، بينما تأمل في الآيات التالية كم هو كثير عددها، وكلها تجعل الإيمان نقيضا للكفر وليس للخوف. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، بل الذين كفروا يكذبون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به، الله ولي الذين آمنوا والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت، ومن يتبدل الكفر بالإيمان لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا، إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا، الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون، ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط، والذين كفروا لهم شراب من حميم. قال الذين كفروا للذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، والذين كفروا فتعسا لهم، ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. إذن كل هذه الآيات هي بعض الآيات التي تجعل المؤمن مقابل الكافر وليس مقابل المخوف. فأين تهرب تلك الجماعة المارقة من كل هذه الآيات وغيرها؟ فلترد عليها إن استطاعت. طبعا هم يحاولون الرد بشكل مضحك، أي بمعنى بسيط. هم بما أنهم ادعوا أن المؤمن يؤمن الناس ويحميهم، فبالتالي كل ما هو عكسه في القرآن من كفر ونفاق وشرك فيجب أن يخترعوا له معنى سلوكيا مهما كان السياق مضحكا وسخيفا لأن يوافق المعنى الذي اخترعوه. لا يهمهم، المهم أن يفسروه وفق أطروحتهم الساقطة. كذلك بما أن المنافق هو الذي يبطن الكفر ويظهر الإيمان، كان من الطبيعي أن تأتي آيات تجعل المؤمن نقيضا للمنافق، من مثل ولا يعلمن الله الذين آمنوا ولا يعلمن المنافقين، يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا. كذلك جاء الإيمان على النقيض من الظلم، يثبت الله الذين آمنوا ويضل الله الظالمين. ترى الظالمين مشفقين والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات.
ولا يحق لأحد أن يفسر الظلم هنا وفق مزاجه، وإنما شرحناه بالتفصيل في حلقات قديمة من مثل حلقات الاستغفار، وأثبتنا أن منه ما هو سلوكي، فإن أتى مع سياق معنوي يكون معنويا، وهنا سياق معنوي بما أنه نقيض للإيمان، وجاء الإيمان مع العمل نقيضا للإساءة، لكن هنا مع العمل. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء؟ أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات؟ كذلك جاء الإيمان نقيضا للشرك. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. كذلك جاء الإيمان بعكس الاستكبار وبعكس تهمة الأساطير، فآمن واستكبرتم، أي استكبر عن أن يؤمن، وهما يستغيثان الله ويلك آمن، فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. فلو كان عكس المؤمن المخوف، فلماذا ذكر المصحف كل هذه الآيات وكل هذه الأضداد ولم يذكر ولا آية واحدة فيها كلمة المخوف؟ إنها لسخرية فعلا أن تستمع لما يقولون. فكما ترى عزيزي المشاهد، أضداد الإيمان كلها عقائدية أو معنوية، وسنشرح في المستقبل كل ضد من هذه الأضداد بالتفصيل، فكل ضد منها يتناول الموضوع من زاوية مختلفة، والحمد لله رب العالمين.